الزهراء أيضا قدمت، من عرفتها الزهراء جدة الحسن العسكري حكيت لها، قلت لها أنا تولعت بهذا الرجل وشدة التولع مرضت. قالت بنية أنت لحد الآن على غير ديننا، أنت ادخلي بالإسلام وراح تتحقق أمنيتك. شلون أدخل؟ نطقت الشهادتين. يقول في ليلة أخرى وإذا بالحسن العسكري أيضا بالرؤيا سلام الله عليه، قال لها راح تصير حرب بين الروم وبين المسلمين، أنت السلكين هذا الطريق وراح تأتين تباعين في أسواق بغداد. وفعلا مثل ما قال الحسن العسكري، وتمت الزيجة حتى نوصل الولادة صاحب الزمان. في ليلة ولادته عليه السلام نادى حكيمة، حكيمة بنت الإمام موسى بن جعفر عليه السلام. حكيمة سلام الله عليها ورضوان الله عليها أولدت المحسومين من الإمام الرضا إلى الإمام صاحب العصر والزمان. كلها حكيمة، هي الامرأة العلوية اللي تدير الأمور النسائية. يقول في ليلة النصف من شعبان بعث علي الإمام العسكري قال عمه الليلة سيولد حجة الله. يقول دخلت فحصت النساء ماكو حمل، وهاي واحدة من علامات صاحب الزمان أنه كحمل أم موسى لا يظهر عليها الحمل، إن أراد الله شيئا أن يخفيه فأخفاه. قريب الفجر قلت له لحد الآن ماكو. قريت آية الإمام خارج الغرفة قال له عمه بدل هذه الآية. يقول وإذا لحظات وإذا بحجاب نور بيني وبين السيد نرجس وولد حجة الله مكتوب على يمينه لقد جاء الحق وزهق الباطل. لذكره الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. هسه احنا نسمع من احنا بالشرع ما عندنا شروط العقد الا تحجونها بمجلس، بس حتى المجلس يعرف ابو الولد وابو البنيه ابويا بيش متفقين حتى انا اعقد عليه. لا سولفوا المجلس ما تصافوا، سولف مجلس يعني المجلس شلون؟ ما بخصك، هم متفقين على 7 حاضر و5 غايب. خير ان شاء الله. اتفق الطرفان على ان يكون معجل المهر 7 ملايين دينار عراقي، ومؤجله 5 ملايين. صحيح؟ 5 ملايين دينار عراقي. إلى روح أم البنين أبي الفضل العباس، أماتنا جميعا، أماتكم أمات المؤمنين والمؤمنات، رحم الله من يقرأ الفاتحة مع الصلوات.